السلام عليكم. دونك وصلنا في دونك ديما في ليكزيرسيس 5 في لو بروميير البروميير. دونك هنايا ديال دينا دياغرام دوبوت. دونك غادي ننتقلوا لليو دو بلاك ليو دو بلاك ياك ليو دو بلاك والله نيكويست بحال نبداو بلاك حسن. دونك lieu de black. شنو lieu de black؟ lieu de black يكون en fonction de h، يعني g de p g de g اوميغا en fonction de phi. دونك عندنا g، عندنا اوميغا مناش كتمشي لا 0 بليس لانفيني، دائما اوميغا بوزيتيف يعني من 0 بليس لانفيني. دونك g de b g d de b كتمشي مناش لاش، يعني كما لقيت نفس الشكل اللي قبل. يعني دونك كتمشي من من بليس لانفيني، جايه من بليس لانفيني غاديه لفين؟ غاديه لموال لانفيني. دونك ديفازاج مناش كيمشي؟ يمشي ديفازاج كدير لها موان بي سور 2، يعني من خلال بونط موان بي سور 2 فيغ موان بي. دونك حتى هنايا راه كتجي تناقصيه من بليس لانفيني غاديه لفين؟ غاديه لموال لانفيني. من خلال الشكل غديرها. دونك ليو دو بلاك اش غادي يكون فيه؟ غادي يكون داير بحال هكا. دونك غادي moins p sur 2 moins p. دونك هاد الفيترات مكيصلحش بهم الرسم، كنحاولو صافي. دونك فين يعني جاي من موال لانفيني غادي نرسمو من خلال هذا الشكل هذا. دونك من بليس لانفيني جاي من فين؟ من موان بي سيغ 2. هانت بليس لانفيني بي سيغ 2 موان بي سيغ 2 جاي من هنا من بليس لانفيني تا لواحد شويه هو يشونجيها فين مشى مع موال لانفيني، مشى مع موان بي. دونك هذا هو lieu de black. دونك هنا كيكون g de p d de p en fonction de la face. هذا هو lieu de black. دابا غادي ننتقلوا lieu de نيكويست. راه ساهل ماشي شي حاجه. دونك بليس لانفيني جايين مع موان بي سيغ 2 موال لانفيني مشينا مع موان بي. دونك غادي ننتقلوا lieu de نيكويست. lieu de نيكويست هو اللي كتكون فيه الخدمه واحد شويه. دونك lieu مكيكتبش lieu de نيكويست ميمكنش تحددو ديريكت، يعني خاصك تردها على شكل جي اوميغا، ترد الشكل ايماجينير وغيال، لانه ليو دو نيكويست كما شرحنا في قبل انه كيعطيك. راه في الفيديو الاول شرحت ليو دو نيكويست شنو كنمثلو به وشنو يعني ليو دو نيكويست كيكون بارتي ايماجينير بارتي غيال. دونك عندي جي دو بي ايكال اكوا، خاصني نردو على شكل ايماجينير بلس غيال، يعني ا بلس جي بي بحال هكا، يعني ايماجينير بوحده ولي غيال بوحده. دونك 16 divisé par p facteur de 1 plus 4p. Donc g de g oméga, p égale g oméga. Donc égale à 16 divisé par g oméga facteur de 1 plus 4 g oméga. Donc g de p égale à quoi? 16 divisé par، يعني غنطلع الجي غتكون هنا الموا، إلا طلعت الجي غندير هنا موا oméga facteur de 1 plus 4g oméga. Donc égal à quoi? Égal à 16g، هذه غنسميوها k avec k égale à 16. Donc kg moins kg كاين واحد الموا فاكتور. نردو هذا شنو غنضربو هنا في المرافق ديالو. الا ضربنا في المرافق غنخلو هنا اوميغا
نضربو في الموافق غتكون 1 ديفيزي بار 1 بلس 4. شنو غتكون يعني 4 au carré oméga 4 oméga à la puissance 2 moins quoi donc moins لأن المرافق ديالو غتكون فيه الموان يعني 4 moins g 4 oméga divisé par 1 plus 4 oméga à la puissance 2. Donc g de p égale à quoi? Égale à k هذه هي 16 غتمشي donc moins g غتكون moins k moins gk divisé par oméga facteur de 1 plus 4 oméga à la puissance 2 k divisé par moins avec les moins غتكون plus moins avec les moins غتكون plus ولكن هاد g fois g غترد عاوتاني لي moins donc k 4 oméga divisé par oméga facteur de 1 plus 4 oméga à la puissance 2 donc égal à quoi donc هذه هي جي ديالنا دونك اوميغا غتختزل هنا مع هاد اوميغا اللي تحت. هذه هي لي بارتي غيال هذه هي لي بارتي ايماجينير دونك غادي نقيدوه عندنا لاننا غادي نحتاجوه دونك هذه مبقاش عندنا بها مشكل دونك غادي نقيدوهم هنايا. لي بونت باقي عندنا بهم واحد غادي نحيد غير لي بونت لي فاز باقيين باغيينو دونك جي دو بي égale à partie réelle moins k 4 moins k fois 4 divisé par donc ما غاديش تقدنا هنا هاد البلاصه دونك غادي نحول لي فاز هي موان بي سور 2 موان بي donc g de p égale à moins k 4k divisé par 1 plus 4 oméga à la puissance 2 moins g k divisé par oméga facteur de 1 plus 4 oméga à la puissance 2. donc خاصنا نقادو واحد طابلو دو نيكويست اللي فيه ايماجينير وفيه الغيال دونك غنديرو لي طابلو ديالنا دونك شنو فيه هنايا كاينه اوميغا دونك كاينه اوميغا كاينه غيال كاينه ايماجينير اوميغا 0 بلس لانفيني دونك البارتي غيال وهنا ليماجينير دونك الا كانت اوميغا ايكالا 0 غنعوضو في لي غيال شنو كتكون يعني اوميغا ايكالا 0 دونك تبقى موان 4k. دابا الا كانت عندنا هنا 0 شنو غتكون موان لانفيني علاش لي تعوض 0 هنا 0 1 ديفيزي بار 0 بلس يعني 0 بلس غتكون بلس لانفيني مع هاد الموا غتكون موان لانفيني بلس لانفيني هنا شنو غتكون هنا 0 هنا 0 دونك غادي نجيو غادي نرسمو لو دياغرام ديالنا. اول حاجه عندنا لي فاز شنو كاين في لي فاز كاين بين واش لي فاز من موان بي سي من موان بي سيغ 2 فيغ بي موان بي سيغ 2 فيغ موان بي. هذه مهمه باش غادي نرسم لانها مرتبطين لي دياغرامات مرتبطين دونك يعني ما يمكنش تفرق بيناتهم يعني ضروري خاص تكون داكشي مرتبط. دونك هنايا شنو 0 هنا موان بي سيغ 2 الدائره المثلثيه هادشي درناه في الباك موان بي سيغ 2 موان هنايا شنو موان بي هنا موان 270 يعني موان 3 بي ديفيزي بار 2 دونك انا فين كاين لافاز كنشوف لافاز هو اللي كيحكم عليا يعني كاين فين هاد لافاز هادي يعني من موان بي سيغ 2 حتى الموان بي دونك هذا الرسم راه غادي يكون غير في هذا الكاري هذا المربع هذا داكوغ. دونك عندي في زيرو شنو كاينه لي غيال فين كاينه ها هي غنديرو هنا هذه هي موان 4 كا مزيان. دونك ليماجينير فين جايه من موان لانفيني ها ليماجينير فين جايه من موان لانفيني مي فين غادي تمشي للزيرو دونك هنايا كا غادي في لا بونت ايكالا 0 لو غيال كاينه هنا ولكن ليماجينير راه جايه من موان
لانفيني. دونك لو غيال جايه من موان لانفيني غتكون جايه يعني دونك جايه من موان لانفيني هكا موان 4 كا في لو غيال اي ليماجينير جايه من موان لانفيني. ها موان لانفيني فين كاينه لي غيال غادي نرسموه هنايا يعني. دونك باش تفهموا مزيان غادي نديرو رسوم واخا ما كتصدقش بالمسطره بعدا، ولكن دونك غادي نحاول. دونك فين كان جاي في لو غيال كتساوي موان كا، مي ليماجينير جايه من موان لانفيني من هنا. دونك غادي للزيرو، غادي للزيرو. هذا هو لي نيكويست يعني جايه من موان لانفيني غادي للزيرو، وحتى لي غيال حتى هي راه غادي للزيرو. دونك هذا اوميغا ايكالا زيرو بليس. دونك المماثل ديالو هو الا كانت اوميغا كتساوي زيرو موان، دونك غيكون المماثل ديالو مي بحال هكا، ما غاديش يكون داخل، غادي يكون خارج. دونك هذا شنو اوميغا ديال زيرو موان. اوكي. دونك هذا هو الدياغرام دو نيكويست ديال البروميير فونكسيون. دونك نتلاقاو ان شاء الله في لي دوزيام فونكسيون. والله يوفق الجميع، ولا ما فهمتوا شي حاجه خلوه لينا في التعليقات في كومونتير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.